السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم، وياكم فرانك من نادي أنقاذ العراق. اليوم راح نقول لكم شنو هو الأدفانس، وهل هو الأدفانس صحيح الاسم أم اسم آخر، وما هي مضاره على المحرك. للأسف تسمية الأدفانس هي غير صحيحة لما يحدث اليوم في محركات سياراتنا بالعراق، والسبب هو الوقود الرديء. الأدفانس كان يحدث بالمحركات القديمة. الأدفانس معناه تقدم الشرارة أو تأخر الشرارة، ريتارد. أدفانس تقدم الشرارة. هذا كان يحصل في المحركات القديمة اللي كانت تعمل بموزع الشرر أو ما يسمى بالديلكو. لكن الآن السيارات الحديثة في أيامنا هذه، سياراتنا الحديثة أصبحت الشرارة إلكترونية أو لها علاقة بالبرنامج أو عقل السيارة. الاسم الآخر هو مو أدفانس. اللي دا يصير بمحركات سياراتنا هو ديتونيشن. ديتونيشن معناه انفجار ذاتي. هذا الانفجار الذاتي نتيجة المكونات الموجودة في وقودنا الرديء. يحصل هذا الانفجار يا إما متقدم أو متأخر بأحد أركان غرفة الاحتراق. شنو مضاره على المحرك؟ مضاره أنه يكسر حلقة البستن واللي هو الرينج. الأمر الآخر هو ممكن يكسر البستن نفسه. فإذا هو ديتونيشن مو أدفانس، وعرفنا تأثيره على المحرك، ودمتم سالمين.